السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد غادي نجاوبوا فيه على واحد السؤال اللي الجميع تيطرحوا في البداية ديالو في التداول، اللي هو اش خصني نعرف على المعاملات في البورصة. بيان سور هاد لا فيديو كتدخل دون لو كادر ديال نوتر سيري sur la généralité sur les généralités sur la bourse. Donc bien sûr ما تنساوش تابوناو الى عجبكم هاد لو كونتوني، دو ليمي، تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد en temps réel bien sûr. Donc على بركة الله غادي نبداو. إلا شفنا لي زوطخ فيديو اللي كاين في لا سيري نقدروا نقولوا انه دابا حنا فهمنا شنو هي لا بورس، عرفنا كومون اشتي اي فوندر دي زاكسيون، عرفنا شنو خصنا نديرو انه خصنا نديرو معاملات ديال البيع والشراء ديال الاسهم الا بغينا نحققوا واحد الربح سوا من لي بلو فالو اولا من لي ديفيدوند، وحلينا الحساب ديالنا عند واحد لا سوسيتي دو بورس ولا بروكر. ودابا خصنا نبداو نديرو هاد المعاملات، دونك خصنا نبداو نبيعو ونشريو في لي زاكسيون. هاد المعاملات هادو كيتسماو لي زوردر دو بورس. دونك وهذا هو الموضوع ديالنا اليوم. قبل ما نطرقوا لهذا الموضوع غادي نشوف واحد المفهوم الاول اللي هو مهم بزاف، واللي هو لو كارني دوردر. شنو هو لو كارني دوردر؟ لو كارني دوردر هو واحد الجدول بور شاك اكسيون. بعدا ديجا شاك اكسيون عندها الكارني دوردر ديالها. هاد الكارني دوردر ديالها واحد الجدول كيجمع كاع المعاملات اللي مطلوبه على هاد لاكسيون. سيتادير كو مثلا اي واحد بغى يدخل لاشا، بغى يشري لاكسيون، خص غادي يدخل وغادي يدير واحد لوردر ديالو ديال لاشا، غادي تطراسا هنايا. دونك كاع لي زوطر سون تراسي على هاد لوردر دو كارني. En fait ماشي كاملين، certains ordres ne sont pas tracés حتى يتاكتيفاو، لانه ils sont pas activés دونك ما تقدرش تشوفهم. مي لا ماجوريتي دي زوردر ils sont tracés. هنا يمكن لك ديجا انت ملي تكون باغي تبيع ولا تشري كتدخل لها الكارني دورد باش تشوف واش كاين الشاري الا كنتي مثلا باغي تبيع، واش كاين الشاري بداك الثمن اللي انت تو ايماجين، او واش كاين البيع الا كنتي انت باغي تشري اللي غيبيع لك شي حد بداك الثمن اللي باغي تشري به. دونك هذا هو لو رول ديال الكارني دورد، هو ريكابيتولي لو مارشي، ليطا اكطويل دو مارشي، اشنو كاين تسارى، اشنو كيدار في وسط لو مارشي، شنو هما لي زوفر داشا وشنو هما لي زوفر دو فونت اللي كاينين. ملي شفنا دابا لوردر لو كارني دوردر غندوزو لاول تيب ديال لي زوردر اللي هو لوردر او مارشي. الوغ هذا هو اسهل اوردر. هنا درت لكم دي سناب دي اون بريز ديكرون سور لي. الا كليكيتي باغ اكزومبل على الاشا ولا لا فونت في البروكر ديالك اون لين، غادي يخرج لك بحال هاد لا بلاتفورم اون جينيرال. هذه ديال وفا بورس، جو سي با دونك كال كومون، جو بونس كو سي لا ميم شوز. دونك في لوردر دو مارشي ملي كتكليكي على اشا ولا فونت شنو كتلقى ان خصك دير لا كونتيتي اللي بغيتي، لو تيب دوردر كديفيني اون فوا كديفيني او مارشي ماركت بلونجلي، كيعطيك صافي سالينا، كيبقى لك غير لا فاليديتي. دونك ما كتحكمش انت في لو بري، ما كتعرفش من بري بغيتي. هذا هو l'inconvénient ديال l'ordre au marché. Donc ما عندك aucun contrôle sur le prix d'achat. Donc tout simplement l'ordre de marché ملي كيكون في l'achat كتقول لهم سيدي انا غنشري طون داكسيون بالثمن اللي ممكن، اي ثمن ممكن غنشريها به. وملي تكون باغي تبيع غتقول لي انا باغي نبيع طون داكسيون بالثمن اللي ممكن. دونك لافونتاج ديال هاد لوردر دو مارشي انه بريوريتير، يعني غير كيتحط تيكزيكوتا بيان سور باسكو ما كيديفينيش واحد الثمن، ما كيبقاش ما عندوش واحد الثمن مباشر. دونك باش تيجي خصو يتيكزيكوتا. لانكونفينيو كيف ما قلنا ما كاينش الكونترول ديال لو بري والاستعمالات ديالو. الا بغيتي مثلا تشري واحد لاكسيون اللي انت عارفه غادا طالعه 100%، دونك كدير ان اوردر مارشي باش تقدر تشريها لو بلوتو بوسيبل. وعاوتاني الا كنتي باغي تخرج من اون اكسيون، باغي تفك عليك شي مصيبه، دونك رابيدمون باغي تخرج رابيدمون tu es obligé à ce moment-là de faire l'ordre marché. Donc c'est un peu ça l'idée derrière l'ordre de marché. الا عاود رجعنا لذاك لو كاي دوردر ديالنا غادي نشوفوا انه باغ اكزومبل عندنا لو بروميير اشتور. En fait, اش غتلقى عندك؟ غتلقى لا كونتيتي على l'achat c'est 36 à 3636 dirhams. Maintenant, الا كنت انا باغي نبيع، باغي نفك عليا الجره ودرت
عندي 50 اكسيون ديال افريقيا، غادي ندير في لي كونتيتي 50، غادي ندير اوردر مارشي، جو ميتري لا فاليديتي باغ اكزومبل اون جورني. اشنو غادي يوقع ملي غيبدا يتيكزيكوتا؟ الا درت 50 غادي بحال غادي يجي يشري من عندي الاول 36 طاق، غادي دوز ديك لا لين ديال 3636. شحال باقي ليا؟ باقي ليا 14 اكسيون، دونك غادي يشري من عندي الثاني 10 ديال لي زاكسيون 3635. عاوتاني باقي 4 ديال لي زاكسيون غادي يشريهم عاوتاني 3626. دونك غتبقى تيكزيكوتا حتى ما يبقاش عندي انا الطلب ديالي فعلا. دونك هادشي علاش هو الي بريوريتير. الا فهمنا لوردر دو مارشي، ندوزو العكس ديال لوردر دو مارشي، اولا بليتو لاميليوراسيون ديال لوردر دو مارشي هي لوردر ليميت. دونك ديجا ملي كتدخل لا بلاتفورم ديالك، اون فوا كتختار اوردر ليميت، كتزادك واحد لا نوفيل كاز اللي هي لا ليميت. ان فيت شنو هي هاد لا ليميت؟ هي الثمن باش باغي تشري. في لوردر ليميت كتقول لي انا باغي نشري طون داكسيون بواحد الثمن اكس، وهذه هي لا فاليديتي. ملي كتكون باغي تشري كتقول انا ما غاديش نقدر نشري بكثر من هذا الثمن هذا. يعني نقدر الا كنتي انت باغي تبيع بقلب هذا مرحبا، ولكن انا هذا هو الثمن ماكسيموم اللي كيسمح لي. الا كنتي انت كتبيع غتقول لي انا هذا هو الثمن مينيموم باش نقدر نبيع لك. دونك هي لا ليميت. Bien sûr, les avantages, direct la maîtrise du prix de la transaction. L'inconvénient هو ان تقدر هادشي ما يتيكزيكوتاش، يقدر الاوردر ديالك ما يتيكزيكوتاش. علاش؟ لان ما كاينش شي حد باغي يشري بداك الثمن، ولا ما كاينش شي واحد باغي يبيع لك بداك الثمن. امتى كنستعملوه؟ دون تو لي كا. مي كاين واحد الاستعمال خاص ديالو هو اللي غادي نشوفو دابا، هو في اللي كتكون كدير لو تريدينغ ولا لو تريدينغ ديال لي رانج، ديال ملي كيكون عندك اون زون دو سوبور و اون زون دو ريزيستانس بيان ديفيني، وانت كتشري في لا زون دو سوبور وكتبيع ملي كتدخل لا زون دو سوبور دو ريزيستانس. يعني ديك كتدخل لا زون دو لا زون ديك كتخرج من لا زون دو سوبور ديالك، ديك لا زون الخضراء، دي غير تخرج منها كتكون انت داير لافونس ان اوردر داشا ليميت في هذاك لو بري. في هذا لو كا سي 1330. غير كيخرج هو من 1324 اللي هي لا ليميت سوبيريور، يقصر ل 1330 كي كيتيكزيكوتا لو بري ديالك. ماتنون باش تحقق الربح ديالك كتكون درتيها في الانفيرس عاوتاني في لو كا ديال لا فونت. ديك كتعرف راه دخلتي لواحد لا زون دو ريزيستانس، كتبوزيسيوني داك لوردر ليميت ديالك دو فونت، وهنا كتكون حققتي الربح ما بين هاد لو بلو با و لو بلو هو. وهذه سي اون ميثود دو تريدينغ اون جينيرال. الوغ الا دزنا فهمنا مزيان لوردر ليميت، غندوزو نشوفو دابا لوردر ستوب. هضرنا على واحد لي زوردر اللي ما كيكونوش باينين في الكارني دورد، وهما لي زوردر ستوب. علاش؟ لان لو رول ديالهم جوستومون هو انه انت باغي تبقى في لا بوزيسيون حتى توصل لواحد الحد، ما باغيش دير اون بوزيسيون افون داك الحد. ماتنون ملي كدير هاد لوردر ستوب كيخرج لك واحد النيفو ستوب، ولكن ما تيخرجش لك هاد النيفو ستوب. ما كيعنيش الثمن باش غتشري، هذا كيعني غير لو سوي دونكلونشمون. هاد لوردر دو ستوب اون جينيرال كيتسمى اوسي اوردر ا سوي دو ديكلونشمون، يعني بعتبه ديال معاملات بواحد العتبه ديال لاكتيفاسيون. يعني اون فوا كتوصل لذاك النيفو ديال ستوب كيتاكتيفا. وكيفاش ملي كيتاكتيفاش كيكون كيولي اوردر مارشي. هذا هو لا ديفيرونس اللي غنشوفوا ما بين لوردر ستوب و لوردر ستوب ليميت. لوردر ستوب اون فوا كيتاكتيفا، اون فوا كنوصلوا للنيفو ستوب كيولي اوردر مارش، الا كنتي ا فونت ولا الا كنتي ا لاش بحال بحال. دونك لافونتاج اللي عنده هو ملي غيتاكتيفا يكون اوردر مارشي، دونك عنده الى بريوريتير، وهذا هو لافونتاج ديالو. لانكونفينيون اللي عنده ملي غيتاكتيفا عاوتاني كما قلنا سي ان اوردر مارشي، دونك ما عندكش لو كونترول ديال لو بري. باغ كونطخ هو بحال كنتي عنده واحد ليتيليزاسيون سبيسيفيك. On va, au lieu de lire le texte, on va voir exactement dans l'exemple. Alors, le cas par exemple ديال مناجم. Alors مناجم غادا طالعه وصلت لواحد النيفو ديال لا ريزيستانس كي تري امبورطون. دونك اون انتيسيب ان غادي يوقع شي زيكزاك تما. دونك باش ما نبقاش انا خاص نضيع الكاش ديالي في هاد لا بيريود كو جو سي با كومبيان سا فا سو دوري، كنقول فوالا انا جو في با اشتي ماتنون، غنتسنى حتى تخرج من لا زون دو ريزيستانس وغادي نشري. وهذيك الساعه انا متاكد ان غادي تكون غادا بزاف، غادي تكون مازال غطلع بزاف. دونك غندير ان اوردر ستوب، وهو غادي يخرج لي اون فوا غادي تضرب في 795 غادي يعطيني ان اوردر مارشي، غادي يخرج بديك لا كونتيتي ديال الاوردر مارشي ديالي. الوغ لو كا انفيرس اللي هو لو كا ديال لا فونت.
دونك خصك تمشي لواحد لا زون واحد لاكسيون اللي هي تري بيسير، لو كا ديال سلافين باغ اكزومبل اللي مازال بيسير. دونك كنشوفوا انا وصلت لواحد لا زون دو سيبور كي تري امبورطونط. اشنو كيعني هذا؟ انه الا كاسات هذيك لا زون دو سيبور راه مشات، راه غادي تزيد تهبط، و سي با باسكو سي ان سيبور اون زون دو سيبور هيستوريك، ما كاينش ما قل من هذا النيفو هذا. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو واحد لوردر ستوب. الا كنا ديجا واخدين دي بوزيسيون في دي نيفو élevé normalement on doit pas trader ça. Mais il est qu'on a déjà fait, on a déjà fait l'achat à un niveau où c'était intéressant. وما خرجناش malheureusement في le temps اللي خصو نخرجوا فيه. دابا c'est une occasion باش تخرج وتعتق le peu d'argent qui vous reste. Donc une fois كتخرج من la zone de support à la baisse, كتطرف داك النيفو ديال الستوب ديالك وكيأكتيفي لك au prix du marché. Donc c'est comme ça que ça va s'exécuter. شفنا بيان سور ان هاد لوردر ستوب كما قلنا كيخرج ستوب ان اوردر ماركت، ما عندكش فيه اون ليميت لا اون ميتريز ديال لو كو ديالك ديال لاشا ولا ديال لو فونت، سكي في كو تقدر تخسر بزاف الفلوس ا كوز دو سا. داكشي علاش كاين ان اوتر تيب دوردر كي مينيميز ان بو هاد الخساره، واللي هو لوردر ستوب ليميت. الوغ الا شفنا مزيان ديك لا بتيت بلاتفورم، une fois درنا stop limite dans le type d'ordre كيوليو عندنا جوج ديال لي كازا remplir، le stop et la limite. le stop هو كيف ما من قبل le seuil d'enclenchement، هذيك العتبه اللي غادي تاكتيفا فيها l'ordre ديالك. maintenant la limite l'ordre ديالك غادي تاكتيفا avec une limite comme un ordre limite، وهذا هو لو بري باش غادي يجي. يعني في لاشا غتقول لي انا ما غاديش نشري اكثر من هذا، هذا هو الماكسيموم ديال لو بري اللي نقدر نشري. يعني الا جاب الله ومثلا le cours dépasse بزاف فات même la limite ديالك، واخا غادي يتلونسا l'ordre ديالك il va pas être exécuté. donc داكشي علاش l'inconvénient, je m'excuse, j'ai mis n'a aucun contrôle sur le prix d'achat, mais en fait il y a un contrôle sur le prix d'achat mais qui n'est pas complet لان مازال عندك ديك لا marge. mais quand même c'est mieux que l'ordre stop l'ordre stop tout court. وهنا l'utilisation ديالو هي surtout le stop loss ou le take profit. وغادي تشوفوا exactement ce que. alors par exemple انا كيف ما قلنا هذيك لاكسيون اللي بغينا نشريو قبيله ديال المناجم، دونك ضربات في ستوب اكتيفات لنا هذا. دونك غنديفينيو حنا داك لا ليميت ديالنا دو تال فاصون انه كنقول انه ديسي اونتر 795 و 900 انا نقدر نشري، مي او دولا دو 900 جو سوي با كابابل داشتي ماتنون. دونك غادي باش نبروتيجي راسي غادي ندير ان اوردر دو ان اوردر ستوب. ستوب ليميت بيان سور، لا ستوب غيكون هو 795 ولا ليميت هي 900. dit au cas où on sort d'une zone de résistance. Maintenant, le cas inverse, le cas de la vente, on sort d'une zone de support à la baisse, on a encore plus. ضربنا في stop ديالنا اللي كان هو 505. maintenant شنو غيبقى لنا 501. الحل يبقى لنا ديك الساعه هو انه نشريو ما بين هذاك لوردر ستوب ولا ليميت، نبيعو بلوتو ما بين لوردر ستوب ولا ليميت. Donc c'est un peu ça. C'est un peu ça l'ordre stop limit. Le rôle dialogue justement c'est minimiser les dégâts par rapport à l'ordre stop. Alors دابا شفنا كاع هاد لي تيب دوردر، وهادو هما لي تيب دوردر اللي كاينين كنتعاملوا بهم. نو ما شفناش واحد لاكاز كاينه في هذاك اللي هي لا فاليديتي او لا ديوري دان اوردر. لوردر عنده واحد لا ديوري دو فاليديتي، مهم هاد لانفورماسيون خصنا نعرفوها ونميتريزيوها. الوغ عندك الحق سوا دير جور سيتادير في هذيك لا سيونس ديال داك النهار اللي اكزيكوتيتي اللي درتي فيه اللي لونسيتي فيه انت لوردر ديالك، الا في الاخر ديال لا سيونس ما تيكزيكوتاش l'ordre est automatiquement annulé. Le deuxième cas, c'est le cas d'une durée déterminée qui définit une journée, un délai. Le délai ما بين جوج حتى ل 30 يوم. À révocation, le cas ديال la révocation إلا كنتي مثلا كتقول لي هي حتى لاخر الشهر. مثلا انا لا درتها في لو 15 à révocation غادي يبقى حتى لو 30. Au-delà du 30 كتعاود من جديد. هذا pour les gens qui font un trading avec une perspective mensuelle، يعني كيشوف داكشي ديالو بالشهر كيبغي يقاد لي زوردر ديالو في النهار الاول ديال الشهر. donc ça ils utilisent souvent هاد l'ordre à révocation.
Une autre chose, l'ordre marché, que je vais ajouter, l'ordre marché, quand tu le mets et quand il s'exécute pas pendant la journée, il se transforme automatiquement. انت كتكون درتي واحد la validité ديالو bien sûr, il se transforme automatiquement à la fin de journée à un ordre limite. Un ordre limite avec la limite maximum اللي كانت في ديك la journée. هذه معلومة خصها تبقى لنا في الراس. Alors, وصلنا للنهاية. Merci beaucoup pour votre attention. ما تنساوش تابوناو, ديروا like. Si vous n'avez pas compris quelque chose, si vous voulez savoir encore plus de choses à l'aide le sujet, laissez des commentaires bien sûr. Je vous remercie encore une fois ou ma salama à la prochaine, Inch'Allah.